مرحبا، اهلا فيكم بحلقة اليوم من عالم التسوق. مشاهدينا، اليوم رح نعرفكم على منتج رائع رح يساعدكم على التخلص من الغبرة والازعاج والاوقات اللي بتقضوها انتم بتنظيف الغبرة والاوساخ اللي بتكون متناثره ببيوتكم وسياراتكم. اليوم رح تتعرفوا معنا على Black and Decker Dust Buster Pivot، مكنسة كهربائية يدوية رائعة مثل ما قلت. ولكن قبل ما نحكي عنها بالتفصيل، خليني اذكركم انه Black and Decker هي شركة امريكية رائدة بعالم صناعة الادوات الكهربائية المنزلية، وصار لها متواجدة بالاسواق لاكثر من 100 سنة. فاذا مشاهدينا، مثل ما قلنا، اليوم رح نحكي بالتفصيل عن هالمكنسه الكهربائية اليدوية. Black and Decker Dust Buster Pivot هي مميزة جدا عن باقي المكانس الكهربائية اليدوية المتواجدة بالاسواق للعديد من المميزات. بالبداية، مثل ما شايفين انه هي لها راس مائل، نحن فينا نتحرك بهيدا الراس اللي شايفينه، بنكبس على الزر وفي عنا 10 درجات مختلفة بيقدر نحن نحرك فيها هيدا الراس لنحن نقدر نوصل لأماكن بالعادة ما بنقدر نوصل لها بالمكنسة الكهربائية أكيد العادية، لأنها بتكون ثابتة، أو حتى المكانس الكهربائية اليدوية ال portable المحمولة، لأنه ما بيكون فيها هالخاصية المميزة والرائعة جدا. بالإضافة لهيك، هي في معها هالوصلة اللي فينا نطول نحن من خلالها الراس، وهي built in، يعني جاية بقلبها. نحن بالعادة بنحصل عليها بشكل منفرد، بنضطر انه نحن نركبها وممكن تضيع او تنكسر او اي شيء ثاني، ولكن ب Black and Decker Dust Buster هي built in محطوطة بقلبها، بكل سهولة نحن فينا نطولها او نقصرها حسب وين نحن بنكون عم ننظف. بالاضافة لهالشيء، هي جاية معها فرشايه، هلا الفرشايه اللي شايفينها قدامكم، هاي الفرشاية هي مناسبة كمان جدا، بتسهل علينا عملية تنظيف الغبرة والأوساخ، إن كان فتات خبز، تشيبس أو أي شيء، خاصة إذا عندكم أولاد بيكون أنتم دايما في عندكم أكل عم بهرهر وين ما كان ببيوتكم. هاي الفرشاية كتير مناسبة لتنظيف الأقمشة وتنظيف السجاد كمان، وكمان بتركب بكل سهولة، ورح تشوفوا قد هي رح تسهل علينا عملية تنظيف الأقمشة كمان بخلال الحلقة من خلال ال demos اللي رح نستعرضهم قدامكم. Black and Decker مشاهدينا بتوصل لعندكم، وقتها اللي بتحصلوا عليها رح تلاحظوا انه فيها سرعتين مختلفتين، هاي السرعة الأولى وهي السرعة الثانية، سرعتين مختلفين حسب انتم شو بتكونوا عم بتنظفوا. اكيد نحن يمكن اذا عم ننظف حبوب بتكون قوة الشفط مش ضروري تكون كثير قوية، وانما في عنا اذا كنا عم ننظف let's say chocolate او هلا رح تشوفوا عنا كيف ال demo اللي رح نستعرضه قدامكم، البوشار مثلا بده قصة بده قوة شفط كثير قوية. على كل مشاهدينا، انا وانتم سوا هلا رح نشوف سوا هالفيديو اللي رح يعرفنا اكثر وبالتفصيل عن خصائص Black and Decker Dust Buster Pivot. خليكم معنا وتابعوا حلقتنا. نحن رجعنا، ومثل ما شفتوا بهالفيديو، Black and Decker Dust Buster Pivot هي مكنسة كهربائية يدوية رائعة بكل معنى الكلمة. بدي اقول لكم انه هي بقوة 12 فولت، وهي قوة مثاليه للتخلص من الغبرة والاوساخ اللي بتكون متناثره ببيتكم وبسياراتكم على الاكيد. ورح تحصلوا معها على هيدي القاعدة واللي هي charger او شاحن بنفس الوقت، بالاضافة للفرشايه اللي حكينا عنها من قبل واللي هي مثاليه لتنظيف الاقمشة والسجاد وغيرها، واللي رح نشوف كيف بخلال هالحلقة. اما مشاهدينا، هلا صار action time، يعني رح تشوفوا معنا بالاستوديو قد ايه Black and Decker Dust Buster Pivot مثاليه، قد ايه هي سريعة. ومثل ما شايفين قدامنا في عندنا كثير اشياء نحن فينا رح نستخدمها، ورح تشوفوا قد ايه هي قوية وسريعة مثل ما ذكرت. رح بلش هون بحبوب الذرة الموجودة قدامنا، مثل ما شايفين كثير قوية. هالقوة هي بفضل قوة الموتور اللي هي 12 فولت. مثل ما ذكرنا، فيكم تتخلصوا من كل الاشياء اللي بتكون متناثرة قدامكم. مثل ما شفتوا نحن فينا ننتقل للمكسرات. انتم عم تاكلوا بزرات او مكسرات مثل ما بتقولوا، عندكم ناس بالبيت بيكون يمكن امر محرج اوقات انه بتلاقوا كل شيء متناثر، او اذا عندكم جاي بسرعة ناس على سرعة ما عندكم وقت تقدروا تكنسوا مثل ما لازم، وطبعا هي اهون بكثير من المكنسة الكهربائية الثابتة. في عندنا كمان هون شايفين حبوب فلفل قد ايه هي قوية بالفعل، جدا مميزة. انا على الاكيد يعني بقتني هالمكنسه رح تسهل علي كثير كثير التنظيف، شيل الغبرة. من بعد ما شلنا الفلفل مثل ما شايفين رح نشيل الرز كمان بكل سرعة وسهولة. نحن كنا بنعرف انه ما بيخلى الامر انه نوقع رز وحبوب بالمطبخ، وهون نحن عم نشيل حبوب الشوكليت كمان بسرعة. مثل ما شفتوا نحن قدرنا نشيل كل حبوب وكل الاوساخ اللي بتكون نحن عادة اكثر شيء موجودة بالبيت. اذا كان عندكم اولاد ما بيخلى الامر انه يكونوا عم بيوقعوا مكسرات، chocolate، chips بارض البيت، حتى انتم بالمطبخ هذا الموضوع اكيد ما بيخلى ابدا. دائما نحن في عندنا اوساخ بتكون متناثره. اما هلا رح تشوفوا قد ايه هي سهلة التنظيف. كمان كل اللي عليكم تعملوا، اول شيء رح اجيب هيدا لهون، كثير كل اللي عليكم تعملوه انه بتبرموها برمه، بتعملوها برمه وحده لتجمع الاوساخ بنفس المطرح. بنفتحها وبنفضي الاوساخ. مثل ما شفتوا مشاهدينا انه هي كثير سهلة التنظيف، كثير كثير سهلة التنظيف. نحن بالعادة بنعرف انه وقت المكنسة الكهرباء نحن بنكون عم ننظفها، الغبرة كلها بتنتشر حول الكيس، او حتى عادة نحن بنضطر يمكن نحط ايدنا نوسخ ايدينا، وبعد ما ننظف مكنسة الكهرباء بنرجع بنضطر نرجع ننظف الغبرة اللي بتنتشر مرة ثانية. يعني الشغل بدل ما نعمله مرة واحدة عم نعمله مرة ثانية. فاذا هلا بعد ما رجعنا نظفناها، هلا رح تشوفوا قد ايه هي قوية مرة ثانية. رح ارجع شو اشوف، نحن عندنا هون فلفل مرة ثانية، عندنا سكر، وعندنا عندنا البوشار. رح ارجع شيل هيدي لهون لتشوفوا منيح على الكاميرا وبوضوح قد ايه هي قوية. فاذا رح تشوفوا كمان هي بفضل قوة هيدا المحرك اللي مثل ما ذكرنا بقوة 12 فولت، اذا عندنا كمية كبيرة وقعناها نحن على الارض قد ايه فينا نشيلها بسهولة وبسرعة. كمان عندنا نحن هون شاي، ليكوا قد ايه حلوة، قد ايه رح تسهل عليكم عملية التنظيف. بالاضافة لهذا الشيء البوشار، كلنا بنعرف كمان انه يمكن اكثر شيء نحن بنوقعه ونحن وعم نحضر movies، ان كان انتم ولا الاولاد، دائما بنوقع البوشار، ومثل ما شايفين انه قدرنا نتخلص من البوشار بكثير سرعة كبيرة وبكل سهولة. اما هلا مشاهدينا كمان يمكن من الاشياء اللي كثير نحن بنوقعها بالبيت هي حبوب الفطار، مثل ما بتقولوا، او حبوب الترويقه ال cereal. رح تشوفوا كيف قد ايه هي الكمية كبيرة نحن رح نقدر نسحبها كبايه مثل ما هي. انا رح حطها قدامي وهلا انتم رح تشوفوا كيف انا رح فيني اسحبهم مع Black and Decker Dust Buster Pivot. مثل ما شايفين مشاهدينا بفضل هالقوه بقوة 12 فولت مثل ما ذكرنا انا قدرت اسحب ال cereal بيكونوا موجودين قدامنا. اما هلا مشاهدينا من بعد ما شفتوا قد ايه محرك هلا المكنسة قوي، صار وقت ننتقل على هيدي الكنبايه. كلنا بنعرف انه نحن اغلب قعداتنا بتكون باوضه العائلة، اكثر شيء بيكون موجود فيه غباير وهيك. رح تشوفوا مثل ما شايفين قدامكم على الكاميرا في رماد ارجيله او غبرة، رح تشوفوا قد ايه نحن فينا نشيلهم بكل سهولة وسرعة، وخاصة انه الكنبايه اللي شايفينها قدامي هي بيضة، يعني أكثر شيء ممكن يبين عليه الغباير والأوساخ، ولكن نحن من خلال Black and Decker Dust Buster يمكن كمان مشاهدينا هلا رح تشوفوا انه اكثر مطرح بيعلق فيه نحن اوساخ هو، خاصة اذا في اولاد، هو تحت الطراحه، تحت المقعد، خاصة على الساندويشات والشوكولا والتشيبس. مثل ما شفتوا بنقدر نحن صرنا ننظف بكل سهولة وسرعة. بالفعل Black and Decker مشاهدينا هي مكنسة كهربائية يدوية رائعة، رح تحسوا انه هي ضرورة تكون عندكم موجودة بالبيت، هي منا ابدا من الكماليات، رح تفيدكم كثير، رح تسهل عليكم كثير عملية ازالة الغبرة والاوساخ. لهالسبب صار وقت انتم تتصلوا فينا هلا على عالم التسوق على الارقام اللي عم تطلع قدامكم على الشاشة وتطلبوا Black and Decker Dust Buster Pivot لتوصل لعندكم على البيت. يمكنكم الطلب الآن بالاتصال على أرقام بلدكم الظاهرة على الشاشة، أو قوموا بزيارة موقعنا الإلكتروني www.citrustv.com. رجعنا من الفاصل، وهلا مشاهدينا رح ارجع فرجيكم قد ايه نحن فينا نستخدم Black and Decker باستخدامات مختلفة باماكن مختلفة بالبيت. مثل ما ذكرنا هي بتوصل على مطارح غيرها من المكانس الكهربائية اليدوية ولا ممكن توصل لها، وهي مناسبة جدا مش بس لتنظيف الاوساخ والاكل والفتات، وانما مثل ما قلت بالبداية هي مناسبة جدا للتخلص من الغبرة، ورح توفر عليكم وقت كثير كبير لتنظيف الغبرة. اول شيء مثل ما شايفين عندنا نحن ال bookshelf او المكتب الكتب تبع الكتب، بنظبط نحن الزاوية حسب ما نحن بنرتاح مثل ما قلنا، وراح اتخلص هلا من الغبرة هون بكل سرعة. رح شيل الكتب. مثل ما شايفين قد ايه استخدامها سهل وسريع، انتم رح توفروا على حالكم كثير من الوقت، وخاصة إذا بالشقفة انتم بتكونوا عم بتنظفوا الغبرة بالشقفة بتاخذ منكم كثير بالعادة وقت، ورح تضلكم تغسلوها للشقفة، وإنما مع هالمكنسة رح تقوموا بعملية إزالة الغبرة بكل سهولة وسرعة. وأكيد نحن لازم نتفادى الريش لإزالة الغبرة، لأنه بهيدي الحالة بنكون نحن عم ننقل الغبرة من مطرح لمطرح ثاني بالبيت. انتم فيكم تعملوا هيدي الزاوية، تستخدموا الزوايا المختلفة لتنظفوا تحت البراد، تحت الغاز، تحت الكنبايات وغيرها. اما هلا مشاهدينا كمان رح ننتقل ل demo ثاني، رح نعرض لكم كيف استخدام Black and Decker قد هو سهل وقد هي اساسية رح تكون ببيوتكم لتستعملوها. فيكم تستعملوها على حافة الشباك، مثل ما شايفين قدامي هيدي حافة شباك او باب الومنيوم بيكون دائما مطل على الطريق، يعني أكثر مطرح ممكن يكون بيعبي غبرة. ونحن بواسطة هيدي الوصلة اللي كنا عم نحكي عنها من شوي اللي بتخولكم انكم توصلوا على مطارح ضيقه لتقدروا تنظفوا المطارح الضيقه ببيوتكم، مثل حافة الشباك الموجودة قدامنا هلا. انا رح ظبط على حسب الزاوية المريحة ورح بلش نظف. مثل ما قادرين تشوفوا هي عم تسحب الغبرة بطريقة كثير سهلة كثير سريعة. رح فيكم تتخلصوا من الغبرة اللي بتكون علقانة. فاذا مشاهدينا نحن هيك بنكون نظفنا شبابيك الالومنيوم وبواب الالومنيوم ببيوتنا. هلا صار وقت تشوفوا قد ايه هالمكنسه رائعة ورهيبه لتقدروا تتخلصوا من الاوساخ اللي بتكون علقانه بسجاده سيارتكم. كلنا بنعرف انه وقتها نحن بنكون عم ندعس على الارض بنرجع نطلع على السيارة، ان كان بالشتاء او حتى بالصيف وبالبحر بالاخص، وقتها عم ننقل الرملات كلهم والاوساخ كلهم على سجادة سيارتنا. رح تشوفوا مع Black and Decker قد ايه هي مفيدة وقد ايه هي رح تسهل عليكم هالعمليه. بالطبع نحن بنغير السرعة على حسب او الزاوية على حسب ما نحن بنشوف بتكون الزاوية المناسبة. مثل ما شايفين رح اقدر بكل سهولة وكل سرعة. فاذا مثل ما شايفين نحن قدرنا نخلص سجادة السيارة تنظيفها بسهولة وبسرعة. من بعد ما نحن كنا نظفنا سجادة السيارة مشاهدينا، هلا رح تقدروا تشوفوا معنا كيف استخدام هالمكنسة كمان رح يكون كثير سهل لتقدروا تنظفوا السجاد. مثل ما رح تشوفوا اول شيء رح سكر هيدي الفتحة ونحط عليها الفرشاية. الفرشاية هيدي مثالية رح تقدر تساعدنا على انه نتخلص من الغبرة والاوساخ اللي بتكون على السجادة. مثل ما شايفين كمان نحن بنتحكم بالزاوية، مثل ما شايفين قدامكم نحن عم نقدر نتخلص من كل. نحن هلا بنكون هيك خلصنا تنظيف السجادة ب Black and Decker Dust Buster Pivot. مثل ما شفتوا مشاهدينا هيدي المكنسة الكهربائية اليدوية رائعة جدا، ما تترددوا، صار وقت انتم تهونوا على حالكم حياتكم، صار وقت تهونوا على حالكم عذاب التنظيف، شيل الاوساخ والغبار بسجادات السيارة، ببيوتكم، تحت الكنبايات. مثل ما ذكرنا Dust Buster بتوصل لمطارح مستعصيه، ما في ولا اي مكنسة كهربائية ثانية بتقدر توصل لها. لهيك صار وقت هلا تتصلوا فينا على الارقام اللي عم تمروا قدامكم على الشاشة لتوصل لعندكم Black and Decker Dust Buster Pivot على البيت. يمكنكم الطلب الآن بالاتصال على أرقام بلدكم الظاهرة على الشاشة، أو قوموا بزيارة موقعنا الإلكتروني www.citrustv.com. مشاهدينا من بعد ما رجعنا من الفاصل في ميزة كثير مهمة لازم اخبركم عنها بتميز Black and Decker Dust Buster Pivot، وهي ميزة ال cyclonic action. لفسر لكم اكثر عن ال cyclonic action، انتم بمجرد ما بتفتحوا الباب رح تلاقوا انه في عنا two filters. اول فلتر هو مصنوع من البلاستيك فيكم تشيلوه وتغسلوه، اما الفلتر الثاني فهو هيدا فيكم تنفضوا عنه الغبرة، وهيدا الشيء بيساعد المكنسة تبعكم انه تحافظ على سرعتها وعلى قوتها لفترة كثير طويلة، بما انه ال cyclonic action مشاهدينا بتمنع انه الغباير والاوساخ تلصق بقلب الفلتر، فهن عندنا two filters بيمنعوا الغباير انه تسد المجرى، وبهالشكل بتكون مكنستكم عم تحافظ على قوتها لفترة طويلة جدا. مشاهدينا اليوم بعالم التسوق بتكونوا تعرفتوا معنا على Black and Decker Dust Buster Pivot، مكنسة كهربائية يدوية رائعة جدا، بتتميز بالعديد من المميزات مثل ما حكينا هلا، بتتميز بال cyclonic action، بنفس الوقت بتتميز بالراس المتحرك ب10 درجات ليناسب حركتكم ويناسب الاماكن اللي انتم بدكم توصلوا لها بالتنظيف. فيها توصل لاماكن بالتنظيف مثل ما ذكرنا ورا الكنبايه، تحت الغاز، فوق الخزانة، يعني ولا اي مكنسة يدوية ثانية كانت او ثابتة رح يكون عندكم هالسهوله باستخدامها ورح تعطيكم نفس النتيجة. اليوم تعرفنا مثل ما قلنا على هالمكنسه اللي بتتميز كمان بالفتحة اللي فينا نحن نمدها اللي بتكون موصولة بقلبها، يعني ما نكون بحاجة انكم انتم تركبوا اي قطعه خارجية، وبيجي معها كمان الفرشايه اللي هي مناسبة جدا لتقدروا تنظفوا السجادة، يعني رح تعطيكم نفس النتيجة سواء كنتوا عم تستعملوها على السجاد او على البلاط. لهون نحن بنكون وصلنا لختام هالحلقة من عالم التسوق مشاهدينا، على امل انه تكون عجبتكم وتلاقونا بحلقات جديدة مرة ثانية. bye. يمكنكم الطلب الآن بالاتصال على أرقام بلدكم الظاهرة على الشاشة، أو قوموا بزيارة موقعنا الإلكتروني www.citrustv.com.